عايزه اسالكم كده، خلوني اسالكم كام سؤال. عمركم حسيتوا انه مفيش حد فاهمني خالص؟ حتى اقرب الناس ليا مفيش حد فاهمني. سامعني كده؟ عمركم حسيتوا انه او اتمنيتوا ان اللي حواليكوا يشوفكوا بنفس النظره اللي بتشوفوا بيها العالم، كانه لابسين نفس النضاره اللي انتوا لابسينها، ويتحمسوا لنفس الحاجات اللي انتوا متحمسين ليها، ويبتدوا يشوفوا بنفس المنظور اللي انتوا شايفين بيه؟ الحياه هتبقى اسهل، مش كده؟ خلونا ناخد خطوه لورا كده. وانا عندي 16 سنه، عارفين وقت 16 سنة بنبقى لسه عندنا الحاجة للاستقلالية، وان انا عايزة ابتدي استقل عن اهلي. في الوقت ده ما كنتش بطلع من الأوضة. في الوقت ده انا كنت بقضي 3/4 يومي في الأوضة. علاقتي انا واهلي ابتدت تتوتر، خناقات طول الوقت. هم حاسين ان انا ببعد عنهم، هو في ايه؟ وانا شايفة انه سيبوني براحتي، انتوا ضاغطيني ليه؟ طول الوقت بقوا يدخلوا الاوضه عليا، هو انت قاعده في لوكاندا ولا ايه؟ هو انت طول الوقت سايبانا لوحدنا؟ هو انت ضيفه معانا في البيت؟ وانا طول الوقت حاسه انه ما تسيبوني لوحدي، هو ايه انتوا ليه مش فاهميني؟ هو انتوا ليه طول الوقت بحاولوا تخترقوا خصوصياتي؟ علاقتنا ابتدت تبوظ اكتر واكتر، وانا ابتديت اعند وافضل في الاوضه اكتر واكتر، لحد ما في يوم كنت قاعده مع خالي قال لي جمله غيرت نظرتي 180 درجه. قال لي انا كنت زي كده بالظبط، وكنت بقضي 3/4 يومي في الاوضه، وكنت بقضي نص وقتي مع صحابي، لحد ما في يوم صحيت وما لقيتش بابا جد الله يرحمه. الجمله دي هزتني قوي. كنت اول مره اشوف الموضوع من وجهه نظر مختلفه تماما. كنت اول مره اشوف الموضوع من وجهه نظر بابا وماما، هما بيحسوا بايه وانا قاعده في الاوضه. ابتديت ارجع لورا كده شويه واركز. بابا وماما الاسره بالنسبه لهم دايما كانت حاجه مهمه، لازم كلنا ناكل مع بعض، لازم كلنا نسافر مع بعض، نخرج مع بعض. ابتديت اشوف الموضوع ان بابا وماما قيمه الونس والامان بالنسبه لهم عاليه قوي، وانا من قعدتي في الاوضه بسرق منهم قيمه الونس ده. فابتديت اشوف ان خناقاتهم جايه عشان توصل لي رساله: تعالي اقعدي معانا، احنا عايزينك معانا، احنا اللي محتاجينك. ابتديت اشوف الاندايركت مسج اللي هم بيبعتوها لي، ابتديت اشوف ان ورا خناقاتهم محبه. فوقتها ابتديت اطلع معاهم وابتديت اقعد معاهم، واحده واحده علاقتي بيهم ابتدت تختلف، واحده واحده اكتشفت ان انا اللي محتاجاهم في متعه انا كانت ناقصاني، انا ما كنتش اخده بالي ان انا هلاقيها معاهم. واحده واحده علاقتي بيهم اختلفت 180 درجه. بس بعد شويه ابتدى نوع خلافات جديد يظهر. ابتدى حبي للسوشيال ميديا يبدا واحده واحده. فكره ان يبقى عندي بيج واطلع اتكلم ويبقى ليا تاثير على الناس، وان انا اقول حاجات اللي فرقت معايا، كانت شداني جدا، لحد ما قررت ان انا هبدا البيج فعلا. والنهارده بقى لها 3 سنين. بس الموضوع ما كانش وردي خالص من الاول. فكره السوشيال ميديا وان في حد من بنت تطلع على السوشيال ميديا في عيلتنا دي كانت حاجه مرفوضه تماما. ليه تعملي كده؟ احنا ايه اللي ناقصك عشان تعملي كده؟ ابتدوا يقولوا لي فلان وعلان هيقولوا الكلام ده، احنا مش بتوع الكلام ده. كنت ابتديت اغضب قوي، هتجنن. انا شايفه ان انا عندي حلم، انا شايفه نجاح الحاجه دي، انا شايفه ان انا هبدا اكبر البيج واحده واحده تقف على رجليها، واحده واحده ابتدي اروح ادرس لايف كوتشنج، واحده واحده ابتدي اثبت نفسي. انتوا ليه مش شايفين من نفس النظره اللي انا شايفه بيها؟ فابتديت اغضب، ابتديت اتاثر بكلامهم قوي. انا عايزه فاليديشن منكم انتوا بالذات، انا عايزه، كفايه احباط، انا عايزه منكم تشجيع. فغضبي ابتدى يزيد وعلاقتنا ابتدت تبوظ تاني، لحد ما في يوم جيت وقعدت مع ثيرابيست قالت لي جمله غيرت مفهومي لتاني مره 180 درجه. قالت لي
طول ما انت بتدوري على الفاليديشن بره عمرك ما هتلاقيها، لان الفاليديشن الحقيقي بيجي من جوه لبره مش من بره لجوه. الفاليديشن هيجي لما تعرفي قيمك، لما تعرفي ايه اللي بيحركك، ايه اللي بيخليكي فولفيلد. لما هتعرف قيمك هتعرف انك مش محتاج تسقيف من حد، هتعرف ان الفاليديشن حقيقي فعلا بيجي من جواك، هتعرف ان الصح والغلط نسبي، مفيش صح وغلط مطلق. الصح ممكن بالنسبه لي يبقى حاجه مناسبه، ممكن يبقى بالنسبه لك انت مش حاجه مناسبه تماما، ولا ده يغلطك ولا يغلطني. لما شفت الموضوع من وجهه النظر دي كل حاجه اختلفت. ابتديت اشوف انه احنا عاملين زي اتنين لابسين نظاره لونهم مختلف. بابا وماما لابسين نظاره صفراء، انا لابسه نظاره زرقاء، وانا بحاول طول الوقت اثبت لهم اللي انتوا شايفينه ده ازرق، وهم عمرهم ما هيشوفوه ازرق لان هم لابسين نظاره صفراء. مين فينا غلط؟ مفيش حد، احنا الاتنين صح. انا شايفه عشان لابسه النضاره زرقاء شايفه الحاجه لونها ازرق، وهم عشان لابسين النضاره لونها اصفر شايفين الحاجه صفراء. الموضوع ده خلاني فجاه ابتدي اتقبل ان انا مش وحشه. كان كل الموضوع ده وكان كل الغضب كان جاي من فكره ايه؟ ان انا خايفه ان رفضهم يكون ان انا اللي وحشه. اكتشفت ان رفضهم مش عشان انا وحشه خالص. في قيمتين كانوا بيحركوني في الوقت ده، قيمه التاثير على الناس وقيمه التطوير. بابا وماما كان قيمه الامان والحمايه عاليه عندهم، فاي حاجه طالعه بره المألوف واي حاجه طالعه بره الكومفورت زون هيبقى بالنسبه لهم مختلف. مش it's not about الكوتشنج ولا البيج، it's about الحاجه بره المألوف. فهنا ابتديت افهم ان الموضوع مش ان انا وحشه او الفكره بتاعتي غلط، لا، الفكره ان كل واحد عنده نظاره مختلفه. انا مش محتاجه ان انا ادخل في ديبيت وابتدي اقنع الناس واللي حواليا على فكرتي، مش عشان هم مش كويسين او مش سبورتيف خالص، عشان احنا منظورنا مختلف، نظاراتنا مختلفه. وعارفين لما ابتديت اعمل كده ايه اللي حصل؟ الفاليديشن جا منهم لوحدهم. لما ابتدوا يشوفوا نتائج الفاليديشن جات لي منهم من غير ما اطلب. لما بدات امشي مع القيم وابتديت ان انا اطبقها في حياتي واربطها بالسعي بتاعي، ابتديت احقق حاجات كتير قوي كان نفسي احققها. اولهم البيج. بدات البيج وكملت فيها ولقيت نفسي فيها جدا، فده حسسني ان انا ماشيه صح اكتر. بعديها ابتديت ان انا اروح ادرس لايف كوتشنج، واحده واحده الحمد لله اثبتت نفسي ما بين اللايف كوتشز. واحده واحده ابتديت ادي كورسات، ادي ورش، ادي محاضرات. واحده واحده دايرتي اللي حواليا كمان ابتدت تتغير، بقى عندهم نفس القيم والمنظور بتاعي، بقى عندهم نفس النضاره، فالدعم اللي انا كنت بجري وراه بقى هو يجيلي من غير ما اعمل اي حاجه. دلوقتي علاقتي ببابا وماما اختلفت 180 درجه، بقى هم اكبر داعم ليا. اللي انا عايزه اقوله لكم انه لو اخدنا هليكوبتر فيو كده، القيم، معرفتي للقيم ومعرفتي ان احنا قيمنا مش واحده كان turning point في حياتي. فكره انه لما عرفت ان كل واحد ليه قيم مختلفه عن التاني بقيت ادي تفسيرات صح، بقيت ما اخدش كل حاجه بشكل شخصي، فاثرت على علاقاتي بقت احسن كتير. ساعدتني ان انا اجراوند ماي سيلف بالفاليوز وبالحاجات اللي انا بحبها، وافهم ان مش شرط خالص يبقى الناس بتسقف لي عشان اعرف اعمل الحاجه دي. اوريدي لما بتستخدم الفاليوز وتربطها بسعيك اللي بيحصل ان انت بيجيلك دافع من جواك. فابتدى ان انا اقرب اكتر تجاه احلامي. اللي انا عايزه اقوله لكم ان القيم عشان تعرفها ابتدي دور ورا الحاجات اللي انت بتحبها، ابتدي دور ورا ايه الحاجه اللي انا ممكن انسى نفسي وانا بعملها، ايه الحاجه اللي انا ببقى حاسس ان ممكن اعملها من غير مقابل ومش هتضايق. شوف القيمه اللي مستخبيه ورا الحاجه دي وامسكها واربطها بسعيك، واحده واحده هتبتدي تعمل حاجات طول الوقت بتخليك فولفيلد، طول الوقت بتحسسك انك مرتاح قوي، وبتوصلك للفينجر برينت اللي ناس كتير قوي بتدور عليها لحد النهارده.
ثانك يو.